ازيكم البنات كتيرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ اليوم غنبداو معكم درس جديد اللي هو درس بيجامه طلبوني عليها بزاف البنات. ندير معكم اليوم ان شاء الله واحد الموديل ديال البيجامه بالثوب ديال الملاحف. الثوب ديال الملاحف كيف كتعرفوا الاغلبيه تيكون وافي، يعني طول كتكون فيه ديك 4.5، وكنحاولوا نخرجوا به بيجامه، جوج بيجامات. كنطويوه بهذه الطريقه كيف كتشوفوا معنا، كيكون عريض من لتحت عريض وغادي وتيضيق باش نقدروا نخرجوا بيجامه. الوغ كناخذوا الطول ديالنا، هو الاول. خدينا الطول ديال البيجامه، كنطراسيو الطول ديالنا. البلاصه اللي كنطراسيو فيها الكل هي البلاصه اللي الثوب غادي بحجم رقيق، يعني غنقلب لكم الثوب باش يكون الطراساج قريب، حيت ما كيبانش في الكاميرا. قلبت الثوب، ردينا الطراساج باش يبان لكم الطراساج مزيان. دونك هنايا شفتوا الثوب كيفاش داير، مطوي طويه صغيره وغادي وكيعرض لتحت بهذه الطريقه باش كيخرج لينا جوج بيجامات، باش نقدروا نخرجوا جوج بيجامات. دونك درنا 8/10 في الكل، 8/10. كنسطروا الكل 8/10، هو ستوندار كي تيدير 8/8 الا بغينا كل مجموع، ولكن 8/10 هي ستوندار كيجي مزيان. خدمنا الكتاف على 2+1، دزنا ب4 سنتيم وسطرنا. كنديروا لا بواترين على 2+2، بواترين على 2+2. كنسطروها على العرض ديال لا بواترين ديال البياسه ديالنا. كنهبطوا من الفوق، كنعبروا الباسه، كنعلموا الباسه، نعبروا الباسه مقسوم على 2+1 وكنعلموه. فوالا كنعاودوا نعبروا البيست ديالنا. هنا كنعبروا البيست ديالنا وكندخلوا ب2 سنتيم وكنعلموها. بعد كنديروا الصدر مقسوم على 2+1 وكنعلموها، وكنسطروه هنا باش نخدموا التركيز. كنسطروه، من بعد كنرجعوا ب3 سنتيم، كنعبروا خط عمودي وكنقسموا على 2، وكنجيبوا الدوره ديالنا ديال التركيز، كنردوا لراس الكتف. الطريقه درتها معكم شحال مره. ممكن نسطروها من النص لراس الكتف بالمسطره، كيف ما يمكننا ندوزوه غير بيدينا ونقورو. كنعبروا الدوره ديالنا ديال التركيز، نشوفوها واش نفس العبار اللي عندنا، الا جاتنا وافيه كنقصوا، الا جاتنا صغيره كنزيدوا باش كنجيبوا العبار اكزاكت. من بعد كناخذوا المسطره كنحطوها في ديك 2 سنتيم اللي دخلنا في البوست، ونخرجوا على الباسه ونسطروا الخط ديالنا ديال ايفازي ديال البيجامه. كنردوا من ديك 2 سنتيم ديال البوست كنردوها لجهه التركيز هكا. البيجامه ديالنا، الدوفون ديال البيجامه واجد. غادي نقطعوها، وندوزو باش نفصلوا الظهر ديالها، يعني خلف.
هاد تويبات الملاحف تيجيو زوينين في بيجامات رطبين وباردين بالنسبه لهاد الحراره المفرطه اللي كاينه هاد الايام. ما تتاخذش لنا وقت بزاف، بيجامه دغيا تنكملوها ساهله لا في الصالون ولا في الخياطه. غادي ان شاء الله ندير معكم حتى المونتاج ديالها في لا ماشين باش تشوفوا الطريقه. دابا سالينا الدوفون ديالنا، عندنا كيف ما العاده كنطلعوا ب6 سنتيم من الجناب وكنقوروا الجلايل ديال البيجامه. دائما اي بيس عندنا ايفازي كنديروا هاد العمليه في التحت. درتها معكم شحال من مره بشحال من بياسه في جلابه ايفازي وفي قفطان ايفازي. هاد الدوفون ديالنا كملناه. دابا غنطويو التوب بنفس الطريقه اللي طوينا به. شوفوا معايا كيفاش غادي نطويو التوب باش تفهموا معايا بالضبط كيفاش كنخرجوا بيجامه. حتى تيبان لكم كيف التوب دابا كيفاش داير، جهه رقيقه وجهه عريضه. هذيك هي الطريقه اللي تنخرجوا بها. كيفاش تنخرجوا القدام نخرجوا نفس الطريقه باش نخرجوا الظهر. وكيشط لكم من في التحت ديال الدوفون وتيشط لنا عاودكم في الفوق ديال فين غنفصلوا دابا الظهر، كيشط لكم من الجهه الاخرى. هانتوما ما شفتوا كيفاش داير تما الفوق رقيق وعاود لتحت عاود عريض، نفس الطريقه اللي درنا في الاول. غناخدو داك الدوفون اللي فصلنا ونحطوه على توب باش نخرجوا منه الخلف. طريقه بسيطه جدا. دائما تنحاولوا نقادو التوب قد وقد الاخر لان غنفصلوا عليه. فوالا التوب كيجينا قد الظهر قد القدام، ما كنخليوش ديك سنتيم خارج ولا، حيت هذا مسدود عندنا قدام مسدود واللور مسدود، فتيجيونا قد في الحطه كنحطوهم قد. فوالا كنجيو دابا الفوق بدلنا نطراسيو كنسطرو كنطلعو 2 سنتيم من الكتف من الراس، من 2 سنتيم في الكتف من الجهه الاخرى ونسطرو بمسطره. دائما الخلف تنطلعو فيه ب2 سنتيم على القدام دائما، وتنقورو التقويره على 2 سنتيم تاع الخلف تكونش مقوره بحال القدام. بعد كنجيو النص ديال التركيز كنطلعو بسنتيم وكنخرجوا كنجيو على الحرف من التحت، ومن بعد كنخرجوا على داك السنتيم ونجيبوها لاصقه على الفوق ونقطعوا. هذا هو الاختلاف تيكون بين الخلف والامام. وتنقطعوا الخلف ديالنا. نكملوا القطع ديالنا ندوزو ان شاء الله باش نقطعوا لي مونش يعني الكمام ديال البياسه. فوالا هو كملنا القدام والظهر ديال البيجامه ديالنا. هي دي نحيدوها. ها هما دول الكمام. ها هو الكم الاول اللي شاط لينا من التحت ديال الثوب ديال البياس ديال الظهر، وهذا الطرف الاخر خرج من اللي بقى شايط لينا من التحت ديال الامام. تيشد واحد من التحت واحد من الفوق. غادي نجمعوهم، غادي نحيدو هاد البقايا هادو ما فينا حتى شي حاجه، وغادي نقادو الثوب مزيان ونفصلو كميمات ديالنا. بهاد الطريقه كنقدروا نخرجوا من ملحفه صحراويه جوج ديال البيجامات
كنستغلو نخرجو من جوج ديال البيجامات كميمات ديالهم وكلشي، نخدموهم بطريقه مختلفه. هما الكميمات ديالنا طوينا الثوب كديناه مزيان. من بعد نشوفوا الطول ديال الكمام، نشوفوا الطول ديال الكم ديالنا، ناخذ الطول الحمد لله يعني شايط لنا الكم وافي، الطول ديال الكم خارج لنا وافي، يعني خارج لنا 60 سنتيم في الطول وافيه. غنشوفوا السيده شحال باغا، كنا بغات 3 كار، هنا غنديرو غير 3 كار. شدينا الطول ديالنا، غنسطرو الطول قياس اللي باغيين. بعد كنديرو البواترين مقسومه على 4، بعد كننزل بخط من الوسط، كناخدو داك الخط كيف كنا كنقسموه من النص، فوالا كنقسموه من النص وكنطلعو على سنتيم ونعاودو نهبطو على سنتيم، كيف كندير دائما كل خط كنقسمو عاود من النص ونطلعو بسنتيم ونهبطو بسنتيم. الطريقه درتها معكم بشحال من بياسه ديال في لي مونش. ناخدو العرض اللي بغينا في الكم، في راس الكم، يعني على حسب كل واحد العرض اللي باغي، ومن بعد نسطرو الكم ديالنا. فوالا هو الكم ديالنا ديال البيجامه واجد، غنقطعوه هو الكم ديالنا واجد. صافي البيجامه ديالنا هي واجده، نسورجيوها ان شاء الله وندوزو باش تشوفوا معنا الخدمه ديالها في لا ماشين. هنا غنفصلوا الروفير ديال الخلف، هو اللي غادي نفصلو لان غنخدموها من القدام بالبيي. غناخدو 8 على 2، 8 على 2 ونديرو 5 سنتيم، كنمشيو على 5 سنتيم 5 سنتيم وكنقوروها 5 سنتيم 5 سنتيم 5 سنتيم وكنقورو وكنقطعو الروفير ديالنا ديال الخلف. ها هو الروفير ديالنا واجد ديال الخلف، هو اللي غنحتاجو لان الامام غنفينيوه بالبي. غادي ان شاء الله تشوفوا معنا الخدمه ديالها وفينيسيون ديالها كيفاش غادي تطلع. نتمنى تعجبكم هاد البيجامه وتجربوها ان شاء الله. ما تنساوناش من لي لايك اللي عجبكم الفيديو، البارطاج مع الاهل.